سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيت وجبت لكم جديد. جيت عند هذا المحل ديال عنده جليبات راقيين وزوينين، عنده في السونتر فيل. سميت المغازه ديالو او المحل سيتي سونتر. جا في شارع محمد الخامس قرب مشوة حسان، شاد على مول المكتبه كيف ما كتشوفوا. انا حاولت نزومي لكم شويه. هاد مول المحل البنات عنده جليبات زوينين راقيين، وهما هاد الجليبات البنات عندهم المصنع ديالهم في فاس، والاثمنه جد مناسبه. وعندهم محل في كازا وفي الرباط، هما كيفرقوا عندهم هاد 3 محلات، وعندهم اثمنه جد مناسبه. وراه كيف قلت لكم نعت لكم محل مزيان، شارع محمد الخامس حدا شاد على مشوة حسان وعلى المكتبه. ودابا غادي نبدا معاكم ان شاء الله بجليبات اللي راقيين وزوينين والثمن جد مناسب. ودائما البنات كيجيب الجديد كما كتشوفوا. عنده اللوينات صيفيين وشتويين خفاف، وهاد الموديلات البنات جداد بالعقيق وبالطرز كيف ما كتشوفوا ايفازي، وفيهم حتى لي طاي. كاينين البنات ديال العقيق والصوفه، فيهم هكا هاد الشوشات هادو راه زوينين البنات. ودائما كل اسبوع كيجيب الجديد وكيتمشاو ليه، ما كيبقاوش ليه. هو الوحيد اللي في هاد القصريه هادي كيجيب الجديد ديال الجليبات، ويوميا عنده الجديد. هادي بالعقيق هكا، هاد الحجر المهرس وهاد المطاط وايفازيا البنات. وعنده لي طاي، هادي زيتيه وفيها شويه ديال العقيق غير مرشوشه وسامبل، وفيها واحد الطريزات باللوينات كل لكم تلبسوها مع لي بوط ولا مع تا سبادري حتى هي كتجي زوينه. وعنده تا لي كاب، وعنده جليبات زوينين وراقيين، والثمن البنات جد مناسب غير 250 درهم. وعنده واحد اشكال اخرين دير ليهم 200 درهم، ولكن هادو كيتمشاو ليه بزاف البنات، ما كيبقاوش عنده. عنده ديال الصوفه، عنده ديال الحبه كاشمير، وعنده ديال الدان، وعنده حتى انستغرام البنات والفيسبوك. وعنده اللي بغيتوها يمكن لكم تدخلوا عنده الانستغرام. انا غادي نخلي معكم الرابط في القناه ديالي. هادي البنات اللي كتشوفوها في الكحل الابيض وغزاله، خدتها واحد السيده قدامي قيستها جاتها رائعه، وانا عجبتني واحد الزيتيه دابا نوريها لكم. وهذه حتى هي فيها جوج اللوينات، فيها الغوز ودخل فيها شويه ديال الزريرق كاشمير واعره البنات. عنده جليبات وكيتمشاو ليه ما كيبقاوش ليه، انه داير لهم واحد الثمن اللي جد مناسب، ودائما كيجيب الجديد كيف ما قلت لكم. هادو البنات عندها الشوشات بالعقيق والطريزات، طريزات على حسب الجليبات خفاف ماشي مشارجين بزاف. كيف ما كتشوفوا عنده اللوينات زوينين البنات، عنده حتى الكوينات شويه ماشي هابطين حتى لتحت، غير مصاصيين هكا. وهادو البنات داير فيهم الصول، داير لهم غير 200 درهم. هادو اللي كتشوفوا داير لهم غير 200 درهم هكا، باش ما بقاوش عنده فيهم لي طاي. هما هاد اللي نزولين هنايا
هادو دايرين غير 200 درهم هادو، فهما زوينين ماشي خايبين البنات. كل واحد يمكن ليه يمشي على قد جيبو. هادي البنات كاشمير فيها البيض والكحل وغزاله البنات. هادي صدقوني قيساتها البنت عندي جاتها غزاله، غير هي بنتي ضعيفه شويه. هادي طايستون كتلبس يلبسها الغليظ والرقيق، وهادي البنات حتى هي زوينه. شوفوا غير فيها غير خدمه خفيفه، هانتوما فيها غير عقيقات، فيها واحد الشوشات ديال العقيق حتى هما انيقه وخفيفه. وهذه موف والكحل البنات، واخا راه ما عطاتش فيه الصوره مزيان، معدو ما عطاتش مزيان، ولكن راه صدقوني غزاله كتبان. الصوره ما عطاتهاش حقها، ولكن الا شفتوها مباشره راه زوينه. وفيها غوج بريك والكحل. هاد السيد البنات مول المحل راه ظريف بزاف بزاف ومتواضع. وهذه حتى هي البنات حتى هي زوينه كيف ما كتشوفوا معايا، جليبه مخزنيه كميمات طايحين، وفيها هكا الشوشات هادو ديال العقيق. وهذه البنات زيتيه هكا فيها الطريزه. هو حاول يوريكم جميع الجليبات اللي عنده الجديد. هانتوما معايا تتكملوا لنا فيديو كامل باش تشوفوا جليبات. كاينين لوينات البنات اللي ما كيبغوش الوان ناصحين، كاينين حتى لوينات باردين. هذه غوز حتى هي زوينه وفيها الطريزات سامبل البنات. ما كاينش لاش نبقاو نمشيو نخيطو عاد سير فصل عاد سير خذ الثوب، اللهم نشريو الموجود نقضيو به الغرض. بعدا تجينا شي خريجه على غفله ولا شي سفر ولا شي حاجه دغيا ماشي 250 درهم البنات، ماشي ثقيله علينا، دغيا كنخرجوا كنصرفوها غير هكاك. هذه كحله البنات حتى هي زوينه، فيها 3 اكس ال وزوينه البنات، فيها الطريزه هذه خفيفه. وجليبات البنات راه ايفازي. هذه اللون زرق، فيها الطريزه مطقونه. وديال البنات هاد الكحله هادي ديال الدم فيها واحد الطريزات في الجناب حتى هي زوينه عجباتني. انا حاولت نصور معكم كاع الجليبات اللي في المحل باش تشوفوهم. هانتوما اللي عجباتو شي حاجه يمكن انا نخلي لكم التليفون ديالو في صندوق الوصف، يمكن لكم تتصلوا به الا بغيتو شي حاجه. راه كيصيفط في الامانه وتواصلوا معاه.
evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. هادو البنات دير ليهم غير 150 درهم، نسولديهم كانوا بقاولي. عنده تجليلبات غير نصاصيين كيتلبسوا مع لي بوط، وهادو البنات صيفيين ديال الصيف خفاف. انا حاولت نصور معاكم مزيان ونشارك معاكم اليوم هاد لا فيديو هذا ديال هاد الجليبات الراقيين الغزالين. البنات انا حاولت اليوم نشارك معكم هاد الفيديو البسيط جليبات الراقيين. الا عجبكم هاد الفيديو ما تنسوش تكومونطيو ليا وديروا لي لايك، وشكرا لكم وبسلامه.